وانت بتتعلم لغة هتقابلك حاجة واحدة بس، ان انت تخاف تغلط فما تتكلمش من اصله. بس انا عايزة اقولك ان انت كده في الطريق الغلط. لازم تتكلم ولازم تغلط عشان تتعلم الصح فيه. جايبالك النهاردة الفيديو دي كلها بتتكلم عن سيلبر مشاهير، كلهم بيتكلموا فرنسي مش لغتهم الأصلية، ولكن بيغلطوا وعادي على طبيعتهم ومش خايفين. انت بس اللي قاعد خايف ان انت تعبر عن نفسك وتطلع شخصيتك الحقيقية، عشان خايف ان انت تغلط والآخرين يحكموا عليك. طيب خلينا نشوف نيميرو 1 شاكيرا. Un pays unique. Pays unique. Il faut dire un pays unique. Unique. J'ai toujours ressenti une connexion spéciale avec les gens de la France et, et je suis profondément reconnaissante de tout l'amour que je reçois de vous. merci. فما حسيتش ان ايه ده، انا بقول كلام غلط فمش هتكلم خالص، ومشيت وتهربت. لا، كملت كلامها عادي بأخطاء وبكل حاجة عادي، وكانت جميلة جدا، واثقة في نفسها جدا. اهو ده اللي احنا عايزينه. حتى لو كنت انت بتقول كلمة غلط، خليك على طبيعتك، خليك على شخصيتك. توترك، قلة ثقتك بنفسك هتخليك للأسف تظهر مظهر سيء جدا. حتى لو انت كمان كنت بتتكلم صح، حتى لو انت كنت بتقول كلام يعني 10 على 10، كده كده يكون في أخطاء، لأن أنت لسه بتتعلم. ولازم أن أنت تكون حاطط في دماغك الصورة دي، أنت بتتعلم فأكيد هيكون في أخطاء، ولازم هتكون أن أنت بتتعلم منها. يبقى أول طريقة كانت كملت كلامها، ولكن كانت واثقة جدا في نفسها بالأخطاء. نيميرو 2 جوستين بيتر. Merci beaucoup pour, how do you say all of your support? Pour tout votre support. Pour tout votre support. Il parle un petit peu français, c'est cool. بيتكلم عادي جدا، فجأة في كلمة وقعت منه مش فاهمها أو مش عارف إيه هي، فسأل البريزنتاتور. Merci beaucoup pour, how do you say all of your support? Pour tout votre support. Pour tout votre support. votre support. pour tout votre support. يبقى هنا دي طريقة تانية. لو انت عطلت وقعت منك كلمة، ممكن ان انت تسأل اللي قدامك يعني ايه الكلمة دي، وعادي برضو تكون على طبيعتك، بس هو مبتسم عادي ولا كأن في اي حاجة. فدي طريقة برضو نقدر ان احنا نتعلمها، تخلينا ان احنا نكون حتى بأخطائنا واثقين من نفسنا، وشخصيتنا تكون على طبيعتها. ودي افضل كتير من ان انا اجري او اهرب أو أتهرب من اللي أنا عايزة أقوله. On continue s'il vous plaît. Je suis née à Paris. Mes parents travaillaient comme avocates. Emma Watson. Mes parents travaillaient comme avocates. Deux fautes. Ils travaillent comme avocat. Comme avocat. Donc ici, هي على فكرة بالمناسبة Emma Watson, elle est née en France je crois. Donc elle parle pas français. Alors la première règle de la vie, c'est que vous devez entrer dans la vie sans se soucier du jugement des autres. Ça va? Faites attention. ما تهتموش لآراء حد ولا أحكام حد عشان تقدروا تعيشوا في هذا العالم. Un frère de Thor, mais il est... Qu'est-ce que ça veut dire adopted? Adopté. Adopté, il est adopté. Et la famille de Tom Hiddleston. Tom Hiddleston. qui est le frère de Thor. Tout simplement, il a posé une question sur un mot difficile. Ça va. فعادي ده في كل العالم، ناس بتغلط، مفيش أي مشكلة. ده مش بيعيب حد في حاجة إن الإنسان بيغلط، دي طبيعة بشرية. تكونوا إن انتوا فاهمين فكرة إن انتوا بتتعلموا في الحياة. لازم دايما نكون بنحاول إن احنا نوصل لأفضل شيء ممكن. مفيش كمال، يعني مفيش، أنا مش بيرفكشنست، ولكن أنا دايما بحاول أوصل لأقصى درجة ممكنة. وده دوركم انتوا كمان، تشتغل وتعدل، تشتغل وتعدل، تشتغل وتعدل.
لحد ما توصل لأفضل صورة ممكنة منك. هي دي الفكرة. لو انت هتركز في كل جوجمون بتسمعه، صدقني هتخسر كتير وهتحس ان انت بتستنفذ طاقتك. تنسوش بالمناسبة دي انا عامله لكم كور دو كونفرساسيون بناء على رغباتكم، كمان عشان طلب مننا كتير ان احنا نفتح مواعيد جديدة. ففتحنا كلاس جديد ان شاء الله يبدأ يوم الجمعة القادمة الساعة 11 صباحا، مواعيد صباحية. فاكيد ان شاء الله هنكون برضو موجودين. انا هكون في الحضوري وجيري هيكون في الاونلايني، فاكيد هتكونوا انتوا بتستفيدوا من الممارسة مع جيري، ان انتوا هتكونوا دايما بتتدربوا على التلقائية وازاي ان انتوا تكونوا بتعبروا عن نفسكم. ما تخافوش من اي حد، لان انتوا بتتعلموا ولازم ده يحصل، ان انتوا تغلطوا. ما هتتعلموا ازاي لو ما فيش اخطاء؟ لازم يكون في اخطاء عشان تقدروا ان انتوا توصلوا لافضل صورة ممكنة.